السلام عليكم متابعينا الكرام. جاهز توفر عندنا هذا الموديل غرفة نوم قاط واحد ضمن الدرجة الاقتصادية وضمن أصباغ البوية. هاي الغرفة تتكون من 9 قطع ما عدا الشازلون والطابورية تكون حسب رغبة الزبون. هاي الغرفة يكون الوجه مالتها 5 ملم MDF والداخل معاكس خشب، قواعد الكنتور بلوك خشب، سقف الكنتور بلوك خشب، زاوية الملابس تتكون من باب عدد 2 بارتفاع الكنتور، زاوية كنتورية. عندنا هنا الراس العالي والناصي والكوموديات الايمن والايسر، كل كومودي يحتوي على باب. عندنا الشربايه بلايود 18 ملم 6 ارجل. عندنا الراس العالي مثل ما تلاحظون الدوشمه مالته تبقيج زائد تغليف نايلون حراري. عندنا الجزامه هنا تتكون من باب عدد 2، وعندنا الميز تواليت تتكون من مجر عدد 2 زائد باب عدد 2. نجي هسه على تقاطيع الكنتور. الكنتور سويناه بهالشكل هاي وهالصورة هاي الدوشمة مثل ما تلاحظون. نجي على أول باب، تكون نظام رف خانتين، نظام قفايص وفتح والشد، رمادة شريطية على طول الأبواب. قاعدة الكنتور مثل ما تلاحظون خشب، ظهر الكنتور معاكس شد برغي. الأبواب الوسطية تتكون من بورة علاقة، وعندنا الأبواب الوسطية الثانية هم تتكون من بوري تعلاقه. والصبغ كما موضح امامكم درجه اولى. عندنا الباب الاخير اللي هو الباب السادس يتكون هم نظام رف، نظام خانتين مثل ما تلاحظون. الغرفة كلها نظام قفايص، نجاره عراقية. الزاوية تكون بارتفاع الكنتور، الزاوية كنتوريه، نظام تعاليق. وشايفين ألف خير.